السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة كياديليس مطبخ رقية. اقتراح ديال اليوم عبارة على لا كريم باتيسير بنكهة الحامض اولا بعصير الليمون الحامض، كتجي هائلة ورائعة. ما عليكم الا تشاهدوا الفيديو من الاول حتى الاخير وتتابعوا معايا المراحل، وغدا تنجح معكم 100%. وقبل ما ندوزو للمقادير وطريقة التحضير، ما تبخلوش عليا بلي لايك ديالكم ولا حتى بالتعليق من اجل الاستمرارية. وكذلك الا كنتوا اول مره كتمروا على قناه كياديليس مطبخ رقيه، عملوا الاشتراك فضلا وليس امرا وضغطوا على الجرس باش توصلوا بجديد وصفاتي. ويلا معايا شوفوا المقادير وطريقه التحضير. بالنسبه للمقادير غادي نحتاج تقريبا نص كاس ديال عصير الحامض، اي ماء عادل 50 مليلتر، 100 غرام ديال الزبده، 15 غرام ديال مايزينا ممكن تعوضوها بالدقيق، 3 بيضات، وكذلك 160 غرام ديال السكر الخشن اولا سكر حبيبات. غدا ناخذ الكاسرونه وغندير فيها الكميه اللي عندي ديال عصير الحامض ونصف الكميه ديال السكر، وغدا نحرك هاد العناصر وغدا نحطهم فوق البوطه يسخنوا. وفي هاد الاثناء غدا ناخذ الريسيبيون ديالي وغدا ندير فيه 3 البيضات، الكميه المتبقيه ديال السكر حبيبات، وكذلك 15 غرام ديال المايزينا. وغدا نخلط هاد العناصر مزيان حتى كيساجموا مع بعضهم، وحيدوا لي التكتلات ديال المايزينا وكذلك دوب سنيده. وغدا نزيد السيرو ديال الحامض على هاد الخليط هذا، وانا تنحرك بزبه باش ما يطيبليش البيض على هاد الشكل. نخلطو مزيان مزيان وغادي نردوه للكاسرونه وغادي نردوه فوق البوطه، وعلى عافيه مهيله نستمروا في التحراك حتى كطيب هذيك المايزينا وكيعقد عندنا هذا الخليط. اون فوا يعقد عندنا الخليط نطفيو على البوطه ونزولوا هذا الخليط ديالنا اللي كيولي على هذا الشكل، وغادي نزيدوا الكميه اللي عندنا ديال الزبده ونحاولوا ندخلوها في هاد العناصر التحراك حتى كينسجموا عندنا مع بعضياتهم. وغادي نخويو الخليط ديالنا في ان اوتر بول ولا في شي جبانيه واحده اخرى، وغادي نغطي عليها مزيان بالفيلم اليمونتير على هذا الشكل هذا باش ما يدخلش ليها الهواء ودير لنا هذيك القشره من الفوق. من الافضل تغطيو عليها بهذا الشكل كيف ما موضح في الصوره صافي، ونخليوها حتى تبرد تماما عاد باش ندخلوها للثلاجه ونعاودو نتلاقاو. لا كريم باتيسير ها هي واجده. من بعد ما بردات مزيان غادي نحيدو عليها هاد البلاستيك الغذائي، كتكون على هاد الشكل قابطه في راسها، كتجي هائله ورائعه صراحه. صدقوني الا كنتم من محبي نكهه الحامض اولا عصير الحامض كنصحكم ديروها لان فعلا تستحق التجربه. وتيكون هذا هو الشكل النهائي ديال لا كريم باتيسير بالحامض. كنتمنى الاقتراح ديال اليوم ينال اعجابكم، ولا عجبكم ما تبخلوش عليا لا بلايك ولا بتعليق. بارطاجي مي فيديو مع العائله ومع الاصدقاء اللي تعم الفائده. ولا كنتو اول مره كتشوفوا قناه كياديليس، عملوا الاشتراك، ضغطوا على الجرس فضلا وليس امرا، ودمتم في رعايه الله والى اللقاء. كياديليس.